عودة جماهير الكرة المصرية، واخيرا ومن بعد غياب مدة يعني قصيرة، يعني مش طويلة، بتاع 10 12 سنة، هنرجع نشوف حشود جماهيرية كبيرة جدا في الاستادات من تاني. هنشوف جماهير بيراميدز اللي بالالوفات، وجماهير انبي والبنك الاهلي وفاركو. وبصراحة دي خطوة صح جدا، لان الكورة في الاول وفي الاخر للجماهير، والعامل الرئيسي والاساسي واللي منجح اصلا الكورة في اي حتة في العالم هو الجمهور. بس عايزك تصحى كده وتفوق من نومك، احنا دوري شركات، والفرق الجماهيرية اللي موجودة في الدوري المصري بتتعدى على الايد، ودي مشكلة كبيرة جدا في الدوري. وبصراحة دي حاجة انا مش فاهمها، ازاي بيبقى في فرق مش جماهيرية وعايزة حقوق الرعاية تتوزع على الفرق بالتساوي؟ يعني فريق زي النادي الاهلي او نادي الزمالك اللي هم اكتر فرقتين في الدوري اصلا عندهم جماهير، عايزهم ياخدوا نفس الفلوس اللي فريق ملهوش جماهير ياخدها. طب هو انت عايز رعاة يقولك ازاي وانت ما عندكش جماهير؟ طب هو انت ازاي هتحسن مصادر الدخل بتاعتك عشان تقدر تشتري لعيبة وتقدر ان انت تنافس وانت ما عندكش جماهير؟ هي الرعاة هتجيلك على انهي اساس اصلا؟ انت فريق مش جماهيري وفريق محدش بيتفرج عليه. وبصراحة دي اكتر نقطة مظلمة واكتر نقطة سودة في الدوري المصري. عاوزك تخش في الكومنتات وتقول لي انت بتشجع مين وهتحضر الماتشات ولا لا.